بهيدا الفيديو رح لكم كيف فيكم تجيبوا غنية وتحطوا عليها صوت شخص اخر عم بغني، لانه كذا حدا بعت لنا على ال channel انه كيف فينا نعملها، وتواصلوا معي انه كيف بتزبط هالخبرية. so اول شيء بتعملوه بتفوتوا على vocalremover.org تتفصلوا صوت المغني عن صوت الموسيقى. وفيكن كمان اذا لقيتوا version ات على يوتيوب بتكون مثلا صوت المغني عم بغني على رواق، ال music بعد ما فيها كتير ضجة وهيك، مش جايبين الغنية من فيديو كليب، بتكون اهين. so انا هون رح استعمل الغنية يلي نزلتها قبل شوي اللي هي تيجي ننبسط تبع نانسي عجرم. so بتعملوا لها upload، وبس تعملوا لها upload لهيدا ال fichier، لهيدا ال file على vocal ريموفر، هو رح يفصلكم اياهم، رح يعطيكم file ال music لحال و file ال audio لحال. okay، so هون بيصير عندكم ال music لحال وال vocal لحال. انتم اللي فيكم تعملوه بتكبسوا على save، بتكبسوا على music تتسيفوا ال music لحال، بترجعوا بتكبسوا save، بتكبسوا على vocal تتسيفوا ال vocal لحال. هيك بصير عندكم صوت المغني لحاله. بالاول لازم يكون عندكم account على Discord. so بس فوتوا على Discord guys، discord.com، فيكم تعملوا account لإلكم، بتعوزوا رقم تليفونكم، بتعملوا account صغير. بيرجع من بعدها بتفوتوا ai-arabs.com. بس تفوتوا على هيدا ال website بتعملوا scroll down على الاخر وبتكبسوا على اضغط هنا للدخول لل server. okay، هيدي رح توصلكم على صفحة قوانين ال server يلي بخبركم انه كيف لازم تستعملوها. بتنزلوا على الشمال، في عندكم شيء اسمه AI-free-1، بس تفوتوا عليها هون بتعملوا slash وبتحطوا AI وبتحطوا اول وحده بتنقوها تبع تغيير الاصوات بالذكاء الاصطناعي. بس تكبسوا عليها بقلكم بدي ال file تبعكم. so هون رح اخذ ال file يلي سيفته قبل تبع تيجي ننبسط vocals. okay، ومن بعدها هون بالموديل بتنقوا مين الشخص يلي بتحبوا انه يغني هالغنية. هلا انا سابقا نقيت هيفا، ونشرت déjà الفيديو. فينا نقي اذا بدكم اليسا. so بس تكتبوا اليسا هو بحط لكم اليسا واليسا جديد. okay، so بتنقوا اليسا يلي هي اليسا العادي. ومن بعدها هون فيكم تقرروا ال pitch تبعكم قديش، اذا انتم مثلا عم بتحطوا اذا كانت غنية لصبي عم تعملوها لبنت او بنت عم تعملوها لصبي، فيكم تنعموا الصوت او تقووا. انا رح خليها طبيعي لانه بنت لبنت. okay، وبس تخلصوا بتعملوا enter، وهون بتكونوا عم تعملوا upload للغنية تبعكم، وبيرجع ال voice.ai ال bot هون بيرجع بيعطيكم الغنية. okay، وبس يعطيكم اياها بتعملوا لها download وبتسيفوها عندكم. ردلي اياه للفيديو و sorry الغنية، وسميها بالاسم underscore اسم المغني. وهلا نحن عملنا play تتسمعوا، فيكم تعملوا لها download بهالكبسه هون، تعملوا لها download عادي بتسيفوها عندكم.